فطنا على الهضم والعوز والحسرات، وفقهنا على البكي وعدم فتحنا العين. شو مسوين؟ انتبهنا على الكنى والسوق والتجنيد، وعلى الآل ومشات ونقل والتموين. شو مسوين؟ لقينا من جرح ويصمت ملح العوز، شف بي مستحى وشف لي دورة طحين. لقينا من جرح ويصمت ملح العوز، شف بي مستحى وشف لي دورة طحين. لقينا من غموس بسفرة اللوعات، ومثل علش البطر ويلوج بيها البيت، حس مبحوح أمنه والضماير موت. وين القى خيته وين راح الزين؟ وين الزين؟ ما مش زين. وين الزين؟ وين اللي يدق صدره ويوفى عنا الدين؟ وين الزين؟ لقينا حرمله والشمر والحجاج ودورنا شكثر بس ما لقينا حسين. لقينا ثار وحشي وغدر ابو سفيان، ولا صادفنا حمزه لي قصعي بالبين. لقينا العامري يتجعبن على القوم، لقينا العمري يتهنقم على القوم، يجول على الربع ومدنج الصوبين، ونعرفه بس على اللي فقس عين الليل. تعبنا من الدوارة وماكب الحسنين. شو مسوين؟ شو مسوين؟ لقيناها الشظايا ويانا بالكاروك، ولقيناه التلول تمرعدة سكين، انكبسنا من القصف والشعوط البارود، اجدنينا ويا الوقت وياه مطلوبين. مميتنا الممية مصيبة، والحليب هموم، وخرخاشتنا حسرة وحيرة متيهين. شو مسوين؟ شو مسوين؟ سلاك الشائكة دقوها حبل هموم، شر عليه عمر ما بيها حلوة سنين. شو مسوين؟ شو مسوين؟ ما فطمونا هن كذب هذا القال، من الله خلقنا واحنا مفطومين. شو مسوين؟ حدايقنا مواضع كانها ساحة موت، حدايقنا مواضع كانها ساحة موت، مزقية منايا ودمع مظلومين، ورا كل جذع خالي لبد شبح الموت، وشواديري تدلن فوق غصن التين، شواجيري تدلن فوق جذع التين، رمان اشكثر تاريخ.